عطاء من الله. حياك الله. زادك. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في بسم الله الرحمن
الله أن تعول في كل عالم. لا شك فيه. عطاء من الله. حياك الله، زادك الله نورا وجمالا. أيحسب أن يقول أهلكتم مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة صدق الله العظيم.